السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ حبيبي، عندي حساب مال تليجرام. خل اجاوبك، مو قلت السلام عليكم؟ اسف، يلا. وعليكم بسرعة. السلام. بسرعه، استعجل. وعليكم السلام. حبيبي، عندي حساب مال تليجرام. شنو؟ هكروه. على كيفك، احكي ابني. حساب مال تليجرام هكروه. حساب مال تليجرام؟ هكروه. شلون تهكر؟ شوف، تهكر، دزوني صورة مال هيفا وهبي، خوش؟ شو مسوية؟ قالوا ادخل هيفا وهبي بث مباشر، راح تذكر اسمك. بث مباشر؟ راح تذكر اسمك. ايه. دخلت على الرابط، طلعت في عدد سويت قبل تدخل اكشف، سبحان الله. ايوه، هسه رجع، يعني اسوي لك اياه، تريد غير؟ ايه. اي بابا، يصير هذا عادي. سوي. اسوي، رجع لك التليجرام غير؟ لا. شو اسمك؟ شو ما اسمك؟ ادري، تليجرام اريد اسوي لي البث، رجع اشوفه موجود البث وبعده ما موجود. تقول لي شو اسمك انت هسه؟ البث سويه. بس اسمك شنو هو؟ البث سويه. بابا، اسمك شنو؟ دعبول. دعبول؟ زين. دعبول كبير ولا صغير؟ زين. دعبول زين؟ زين. اسمك دعبول زين؟ زين. دعبول زين؟ زين. ايش؟ اعصابك. غير افتهم شنو دعبول شنو؟ زين. دعبول زين. زين. اي. زين. بابا، اسمك دعبول زين؟ زين، ترجعه؟ بس اسمع عمي. يرجع؟ خل اشوف. رجعته؟ اسمع. يا بس شنو انت، اعصابك. خل اشوف البحث. اي، يرجع هذا بابا. شلون؟ يرجع. شلون؟ يرجع التليجرام مالك. شلون؟ اي بس. شلون؟ بس. شيك ليش عصبي؟ بابا، انت ليش تتكلم بالحكي؟ ليش؟ ليش؟ يا بس انا صيك شيب اعصابك. بابا، هذا ترجع لك التليجرام عادي. زين. تصير ارجع لك اياه، بس تليجرام يرجع. ايش تليجرام. قد يكلف؟ ايش قد؟ ايش قد؟ ايش قد؟ ايش قد؟ ايش قد؟ ايش؟ زين، ايش قد يكلف؟ 25. شنو؟ 25. شنو؟ شنو؟ 25. خمسة. شنو؟ شنو؟ ايش قد؟ ايش؟ سبيك سبيك. كلف 25. ايش دعوة؟ غير أرجع لك. 750 بالاقساط. استغفر الله. 750 بالاقساط. هسه بس بالاقساط. اردفتهم. نقد، اعطيك اياه يجي كيفك؟ هسه عوف السعر، خلي بس افتهم انت شنو رايد، انت رايد ارجع لك التليجرام مالك؟ لا، ما اريد شيء، شو اسوي بالتليجرام؟ لا، عشان عندي تريد. بث مباشر منصوره. بابا، هاي مو هي، هاي كذب. شو انت كذاب، هي صورتها، انت كذاب. أنا انت كذاب؟ كذاب، هي صورتها. الله يرحم والديك. سيدي. بابا، شنو انت كذاب؟ بس افهمني حبيبي. شلون؟ اخوي. شلون؟ هاي شلون؟ شلون؟ اسمع، هاي ناس يدزوا لكم هاي الروابط، تفتحها يخترقون حسابك. ذاك اليوم هم واحد دازي اضغط على الرابط لتشاهد هيفاء وهبي في شو اسمه. زين. عندك رقمي؟ من هو؟ هذا دزوني اياه؟ ليش؟ انت شوف، شاف الفيديو بث المباشر، لو عنده صورة اتاكد اني، شوف هي لو مو هي، حكى وياها، اخذ رقمها. بابا. حكى وياها واتساب. بابا. فايبر. بابا. تليجرام. بابا، اسمع، ايش بيك يا ابني؟ ايش بيك انت؟ بيك شي؟ زعلت؟ لا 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 تزعل، لا حبيبي، لا لا، اسمع تحكيات، تزعل لي خطيبتك اني؟ اسمع أبوي، اسمع. انت ما جاي تسوي، انت ما جاي تسوي. بابا، اسوي لك اياه، ارجع لك الحساب مالك عادي، بس ماكو يطلع لك هيفاء داخل وهبي. مطعم ترجع لي حساب، شنو؟ ابني ابني، هاي اسمع بس بس، والله خبلتني بابا، هاي مو هيفاء وهبي دازت لك ما اياها. اريد ما اريد. هيفاء وهبي، هيفاء وهبي، شنو مو هيفاء وهبي؟ كيفك انت مو أبوي. هيفاء وهبي؟ كيفك انت؟ يعني هيفاء وهبي كيف ليش انت؟ بكيفك كيفك؟ اسمع. كيفك كيفك كيفك؟ لا لا كيفك؟ حبيبي، لا. كيفك؟ كيفك كيفك كيفك، اسمعني، يعني هيفاء وهبي ايه. هي دازت لك تريد تحكي ايه. وياك طبعا. بالكاميرا. دزت لي إياه، تحكي وياك. ليش؟ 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 تحبها؟ انا ليش؟ تموت علي هيفاء لا. وهبي. إيه. تموت علي شرف. هيفاء وهبي، نانسي عجرم صاحبتها هيجي. يعني هسه انت ابني تريد تشوف هيفاء وهبي؟ شوف، اي. إيه، أنت شوف. تصير شوف. حبيبي. شلون شلون؟ بس شلون؟ أقول لك شلون؟ شلون. شلون؟ تدري وين اشوفك يا هيفاء وهبي؟ وين؟ تعال خل اشاورك وين اشوفك اياها. وين؟ شي وين؟ بعد شنو اشوفك؟ شو صدق جاوبني هسه. خل اشوفك اياها، تعال. شلون؟ شلون؟ تعال تعال. شلون؟ شلون؟ عدل لي شعرك. دي تعال. ما لا، هسه اشوفك اياها. حتى اروح هسه عليك والله. احلام ما يفوز. احلام؟ اعود حق هسه.